بسم الله. جهزت الفيديو اللي راح يتصور؟ okay، هذاك تبع المكياج صح؟ okay، خلينا نجرب الصوت. نسيان التسجيل مفتوح عادي. ها هاي معلش، رح احطه بالمونتاج لهذا. السلام عليكم، كيفكم يا حلوين؟ شو الاخبار؟ طمنوني عنكم. كل عام وانتم بألف خير. بما انه اليوم هلا عنا تاني يوم العيد، عنكم لا عنا ثالث يوم العيد وعنكم ثاني يوم العيد. كل عام وانتم بألف خير، ينعاد علينا وعليكم بالصحة والعافية. اليوم جبنا فيديوهات make up، فيديوهات make up، بس make up make up بشكل غريب، حرفيا بشكل غريب. نبدأ بالفيديو، let's go. هلا هذا الفيديو الأول. شو حطيت على وجهها؟ okay تمام. okay، رسمة قلب. لا نصابة، هي نصابة يا زلمة، نصابة. بعدها كيلتين شمينتو، كيلتين. okay، بسم الله الرحمن الرحيم. ايه بعدين المشكلة انا ما بعرف غير البودرة وال شو اسمه ايلاينر يمكن اسمه، بس foundation، وفي واحد فوندا، انتو كملوها. المهم نرجع لموضوعنا. ايه ايوه. هي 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 نفسها اصلا. كان في وجهها كيلتين يا زلمه، وجهها كيف عم يحول؟ ايه عندك دقن. ايه بعدين لا مستحيل. قبل ما اتزوج رح اعمل اختبار، تمسحي المكياج بعدين. ايش هذا؟ نصب واحتيال مباشرة. هي روحوا، بروح بشتكي عليها، بياخدوها نصابة، نصب واحتيال مباشرة، ما في مزح، حرفيا نصب واحتيال. خود لا مستحيل، يعني عمرك 70 سنة مدري 60 سنة مستحيل تصيري مثل هيدوك، يعني مستحيل تتغيري هالتغيير العظيم، مستحيل. كيلتين عم ترسم حواجب. ايه شو ممكن تطلع؟ ليك ليك كيف عم تتغير. حطوا لها رموش كمان. ايوه عم تشد الوجه. بايش عم تشدها؟ استغفر الله العظيم. بس يعني شو هاد؟ انا بهذا الفيديو رح ضل استغرب هيك؟ اللي بعدها لا انت كمان لا تخلينا هلا نحكي رجل لرجل. ها مستحيل، لا لا مستحيل، مستحيل ولو مستحيل، لا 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 مستحيل. الفيديو اللي بعده هذا مستحيل، اكيد مستحيل. لا لا اللي بعده، اللي بعده. بسم الله الرحمن الرحيم. ايه شو دواء غسيل، تغسل شعرها بدواء غسيل. ايه هلا هون مكتوب باللغة التركية انه عمرها 48 سنة، هيك مكتوب، هيك مكتوب. لا اله الا الله. baby sent me photo، حبيبي ارسل لي صورة. okay تمام، مش لهالدرجة انت كمان، كلها على بعضها صورة يعني. لا لسه؟ نصابة. اتمنى ما يوقع بالفخ، اتمنى ما يوقع بالفخ. خلينا نشوف Arabic Asian. هلا عم تقول انه المكياج العربي والمكياج الاسيوي، خلينا نشوف اذا فعلا صح. رح شوف هيك من نظرة شاب، عرفتوا كيف؟ من نظرة شاب رح شوف اذا فعلا صح ولا لا، وانتم كمان احكوا لي بالكومنتات اذا هيك ولا لا. okay. هلا هي رسمة العين ما بعرف شو بتحكوا لها، هي الهون بالاعراس يعني مش لهالدرجة، هي عم تزودها شوي برأيي انا يعني. بالمناسبات بالحفل وكذا هيك بيعملوا. عم تزودها، مستحيل عم تزودها هي، مستحيل. ايش هي؟ يا زلمة انت تعبان كتير وانت عم تدور على الفيديوهات، من وين جايبهم؟ مقولة فعلا انت بوجهين، هي بوجهين. okay جلدي ابا يعني مخك انت هيك احلى، بس شوي نظفي وجهك يعني. شو هاد لابستي لي جلد تاني فوق وجهك؟ شد الوجه، تمام، ايوه، ايه والله كل ما انا عم تتغير. إيه. كيف تغيرت؟ يا اخي فيديوهات الوجه بلاها يعني. هلا رح تشيل الوجه متزين المكياج. ايه شو طلعتي من انفك؟ ايه شو رح تطلع اخر شيء؟ okay عادية، مش هذا الشيء ال wow يعني، بس ما بتصور انه رح تطلع بشعة كتير، لا عادي ما رح يتغير في شيء كتير. ايه bye bye، لا لا بمزح، انا هون، انا هون هون. معقول اترككم لوحدكم مع هالعاهات؟ انا هون نكمل. مو ست شو هالشكل يعني؟ انت نصابة، نصابة، انت نصابة. عفوا ضعف الصوت شوي. خوت انت شو رح يطلع معك؟ هذا مو معجون الحلاقة اللي نحن بنستخدمه. هاتي لنشوف. ابدعينا. الموبايل علم عليه، تخيلي انت عم تحكي مكالمة هيك الموبايل كله رح يعلم عليه. انا ليش كل ماني عم بنزل لتحت؟ ما ضل شي ما رسمتي. فرضا تزوجتي عن جديد، كيف بدك تغسلي وجهك قدامه وهو ما بيعرف وجهك التاني؟ كيف؟ نصابة. خود لسه عم تكمل، خود شارف. آي آي. اها وي اجت الختيارة، اجت. ايوه هي اللي استغربنا فيها اول الفيديو. شو عم تصير على وجهك؟ شو عم تعملي انت؟ ايه طبيعي يطلع هالقد، طبيعي والله. ايه طلعت من انفك كمان، شو عم تطلعي هيك؟ هاد شو كان اسمه ما بعرف، بس هذا بيغطي العيوب يعني، بعرف انه بيغطي العيوب. كيلتين والله، لا نجيب لك كيلتين هيك تحطي راسك بالسطل مباشرة. يعني ليش يا اخي، ليش بتضلوا تحطوا على انفكم شي؟ ايوه هي رح تطلع قطة. ليك على الشكل، شايفين النصب واحتيال وين واصل؟ اجت كمان، اجت. ايه طلع من انفك، تعودنا والله، تمسحنا نحن صح؟ ليك كيف صار؟ لا مبتسمة عم تغمز كمان. ما بنحكي لكم يعني. خلينا نجيب سطل من هذا اللي عم تحطوه، حطوه شو، حطي راسك بالسطل واعملي هيك، ما اريح. ايه ايوه مخلوطة. كيف رح تطلعي انت بالنهاية؟ كتير حابب اعرف يعني. ايه هيك حتى كنت احلى على فكرة، على فكرة كانت احلى يعني، نصب واحتيال. اخواني هون بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. الفيديو عطاني نصيحة، اغسل وجهها قبل ما تتزوج. وطبعا ما تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس. بحبكم كتير، انتبهوا على حالكم، bye bye.